لله الذي نور قلوبنا بنور الأحاديث والآيات ونجانا من شرور الدنيا والآفات ونجانا من سوء الزلالة والمحدثات وبلغنا أكثر الغايات من جميع الخيرات باتباع سنة أفضل الرسل أفضل الكائنات صاحب التاج والمعراج الذي اسمه مكتوب في الإنجيل والتوراة ناسخ الملل والأديان قاتل المشركين بالسيف والسنان أرسله الله إلى الناس بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد اعلموا أن الدنيا دار دائرة ولذتها فانية وطاعتها باقية إخواني بدن ضعيف وبحر عميق ونار حريق وميزان عديل والقيامة قريب والحاكم رب جليل أيها الغافلون تفكروا في سكرات الموت والقبر أين آباؤكم وأحبابكم وأصحابكم وأجدادكم قد دفنوا تحت التراب والمدر أما سمعتم ما يمزي عليكم بعد البرزخ يوم المحشر فإذا برك البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد لله تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا كما أمر الذي خلق كل شيء بقدر الذي أضاء الشمس ونور القمر وخلق الجنة للمطيعين وللعاسين السقر وغفر ذنوب المستغفرين لا سيما بسهر ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الخلق والأمر إرغاما لمن جاد به وكفر ونشهد أن سيدنا ومولانا وقائدنا الأعظم والرسول الأفخم والنبي الأكرم لا نبي بعده ولا رسول بعده ولا معصوم بعده ولا أمة بعد أمته والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين خصوصا على سيد المتقين والأبرار صاحب النبي صلى الله عليه وسلم في الغار والمدار أفضل الصحابة بالتحقيق خليفة النبي بلا فصل إمامنا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وعلى الناطق بالصدق والثواب والعادل بالكتاب إمامنا عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وعلى صاحب الحياء ناشر القرآن شهيد المظلوم حين تلاوة القرآن إمامنا عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه وعلى صاحب السيف والقضاء ناشر العلم والهدى أسد الله الغالب إمامنا علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه وعلى السيدين السندين الشهيدين الإمامين الهمامين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين رضي الله تعالى عنهما وعلى سيدات الطاهرات الأربع بنات النبي صلى الله عليه وسلم زينب ورقية وأم كلثوم وفاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنهن وعلى جميع أزواج النبي صلى الله عليه وسلم خصوصا خديجة وعائشة وحفصة رضي الله تعالى عنهن وعلى سائر الصحابيات وعلى سائر الصحابة الأخيار من المهاجرين والأنصار رضوان الله عليهم أجمعين أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون ربنا آتنا في
الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم وادعوه يستجب لكم واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.